man in yellow's back. It could all be happening again. قبل ساعات نزل تريلر جديد للموسم الرابع من مسلسل فروم، والذي يحمل الكثير والكثير من المشاهد الصادمة والتي سنتحدث عنها في هذا الفيديو. وبدون إطالة أكثر، يبدأ التريلر بمشهد لبويد وهو يتمشى في الغابة، ولا نعلم إن كان هذا مشهد قديم أو جديد، ولكنه غالبا مرتبط بالمشهد الذي سنراه في هذا التريلر، لأننا رأينا بويد عند قبر أبي زوجته. في المشهد التالي نرى صوفيا وهي تقول لقد حان وقت اللعب، وفي نفس المكان الذي كان يعمل فيه أخ سارة، ولربما تكون سارة أول ضحاياه، أو لربما تكون مجرد شخصية أخرى. في المشهد الذي بعده نرى سمايلي في الحافلة، وقد يكون هذا مجرد فلاش باك للمشهد الذي هاجم فيه سمايلي الزوجان في الحافلة، ولكن المشهد التالي ينفي ذلك، لأننا رأينا سمايلي في الخارج وهو على وشك مهاجمة شخصية ما، لأنه يا أصدقاء نرى أن هناك أضواء حمراء هي نفسها المنبعثة من المطعم، وهي نفسها التي رأيناها في المشهد الذي قبل. وفي المشهد التالي نرى بود يقرع الجرس، ولكن بخلاف المرات الماضية يبدو وكأن بود يقرع الجرس في توقيت متأخر. وفي مشهد آخر نرى جيد وهو يدخل للكهف مع كلمات ذهبت لأبحث عن الإجابات ووجدته، هذه فرصتنا. ونرى كذلك جولي من الحلقة الثانية، ونرى مشهد للأب خاطري يقول لبويد هذا هو المكان الذي تتخذ فيه موقفا. وبطبيعة الحال هذا خاطري كما كان يظهر لبويد في كل مرة. ونرى كذلك أن بويد ليس سعيد، وكذلك كيني واقف ونظراته حادة، وهو نفس المكان الموجود فيه سمايلي. ولا أعتقد يا أصدقاء أن كيني سيموت، لأن من سيموت هو أليس. فمشهد بويد وهو يحمل المطرقة يأتي بعده تكسيره للجدار بالمطرقة، وهذا ليس جدارا عادي، لأننا نرى نفس الحجارة في الآثار وفي عدة مشاهد في السلسلة، وهي مرتبطة بهذا المكان. ففي اللحظة التي أراد فيها بويد أن يكسر الجدار، أتى بعد ذلك مشهد فاطمة وهي تكسر زجاج السيارة، مما يعني يا أصدقاء أننا سنودع أليس. في المشهد الذي بعده نرى هنري وهو يمسك رأسه وكأنه سمع شيئا ما أرعبه. ونرى في المشهد التالي فيكتور وهو يقول لقد عاد الرجل ذو البدلة الصفراء. The man in yellow's back. It could all be happening again. مما يؤكد لنا أن فيكتور يعرفه، لأن فيكتور قال قد يتكرر الأمر مرة أخرى. ونرى بعد ذلك مشهد لوفاة جيم، ولكن هذه المرة يتغير جيم بتابيتا. والاختلاف بين المشهدين أن وراء تابيتا يوجد صور، مما يعني يا أصدقاء أن تابيتا عندما ستبحث في الصور والذكريات ستأتيها هذه اللمحة من موت جيم، وهذا كما وسبق ورأينا في نهاية الموسم الماضي. وفي مشهد آخر نرى تابيتا في المنزل والهاتف مرة أخرى يرن. وهنا عندي نظرية ممكن أن تكون صحيحة، فبما أن جيم مات، وكما نعرف من خلال القصة فتابيتا وجيم لم تكن علاقتهما جيدة، وخصوصا بعد موت توماس، فكل ما نعرفه أن موته كان حادثا مأساويا، سقط من طاولة تغيير الحفاضة، وهذا الحدث سبب صدمة نفسية كبيرة للعائلة وأثر على علاقته. لذلك اتصاله بالعائلة عدة مرات وإخباره إيتان أن أمه ستعود في سيارة إسعاف، وهذا الاتصال الذي رأيناه في التريلر يوحي لنا بأن موت توماس كان بسبب مكالمة أشغلتهم وسقط حينه. والقرية الآن تحاول تذكير تابيتا بالأمر لكسرها من الداخل. وفي مشهد آخر نرى جثة تحرق في مستعمرة الكولوني، وهو أمر غريب نوعا ما، لأنه على مدار القصة دائما ما نراهم يدفنون الموتى، والحالة الوحيدة التي حرقوا فيها جثة كانت جثة سمايلي، فهل نجحوا مرة أخرى في القبض على واحد منهم؟ ونرى كذلك جيد وهو يفقد عقله، ولربما يصيبه الآن ما أصاب كريستوفر، فكما قال لنا فيكتور سابقا حينما فقد كريستوفر صوابه مات الجميع. ونرى مارييل وكأنها تتخيل نفسها مكبلة بالأصفاد، وبنفس الطريقة التي رأيناها سابقا في المكان الموجود فيه مارتن. لنرى سارة بعد ذلك وكأن الأصوات عادت لها، وعلى ما يبدو صوفيا هي التي نزلت من الدرج. ونرى بعدها بويد وهو غاضب جدا ويتحدث مع المكان ماذا تريد مني؟ فهل هذا بعدما مات أليس؟ لكن هذه الآثار على البدلة، والتي قد تكون آثار يد آبي حينما أخرجتها من القبر. وهذا المشهد كان ظهر في تريلر الموسم الرابع. هذا ما كان يا أصدقاء في التريلر. أخبرونا بنظرياتكم في التعليقات، وما نسبة حماسكم للحلقة التالية.